قبل منامي مر ببالي وحي سؤال: لو أن لعمري ميزانا ما المكيال؟ أيقاس العمر بأيام أم أعوام؟ فتأملت جلست أفكر في. السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناة أميرة كويزين دي زيد. اليوم إن شاء الله راح ندير لكم فيديو تاع نصائح ماشي تاع الطبخ. اليوم إن شاء الله نهضر لكم على غسالة الملابس، على لا ماشين لافي، لا ماشين لافي أو بيان لو لافلينج. في طريقة استعمالها كاين بزاف بنات، يعني كاين دي ديتاي صغار، يعني ما كاين بزاف اللي ما يفهموهمش في لا ماشين لافي. هنا بغيت نفهمكم، انا عندي هذا لا مارك سامسونج، راهي عندي 10 سنين كي شريتها، يعني ماركه رائعه، ننصحكم بها اللي تقدر تشريها، يعني صراحه والله ما تندموا عليها. انا شخصيا راني فرحانه بها بزاف، هذه 10 سنين مازلت فرحانه بها، كي اللي شريتها غير البارح. هنا بالنسبه لهذا لو تيغوار تاعها كيما راكم تشوفوا، هنا هذه هي. هنا عندنا ثلاث، كيفاش نقولوا، ثلاث بارتي، عندنا ثلاث قطع ولا كيفاش نقولوا. هنا بالنسبه لهذا الاول اللي هنا وين نديروا سائل الغسيل تاعنا، هنا الصابون تاعنا نعبروا، يعني لا بلوبار القرع تاع هذاك الصابون اللي نغسلوا به يجي فيه يعني الدوزاج. الا كانت عندك الماشينه معمره 8 كيلو شحال ديري من بوشون، يفوت توجور نقراو التعليمات اللي يجوا على لي برودوي اللي نخدموا بهم. هنا كما راكم تشوفوا وين هذه الورده، هنا نديروا لا دوسيسون، يعني المرطب ومعطر الملابس، هنا اللي نديروه كما راكم تشوفوا. هنا كاين ماكسيموم، يعني ما لازمش نفوتوا هذه. هنايا وين نديروا، وانا هنا ندير ثاني لو جافيل. كي يكونوا عندي الحوايج، انا مثلا الحوايج البويض نديرهم وحدهم، نخليهم في لو باني يتلموا حتى تولي عندي قد اون ماشين، نديرهم يتغسلوا وحدهم، ما نخلطهمش مع الالوان واحده اخرين. ما يكونوا لي كولور كلير ما نخلطهمش، الابيض نغسلوه وحده، يعني ابيض في ابيض. هنا ندير لو جافيل على حسب شحال تكون الماشينه تاعي. الا كانت معمره ندير 2 بوشونات، ولا كانت نص ندير غير بوشون واحد برك. هنا تاع يعني تخرجهم لكم يشعلوا. وهنا هنا ندير لي كابسول ديتا، هذوك تاع لو ديتا تراج اللي نحو لنا لو كالكير، ها هم هنا كي يكونوا عندي. ما نكذبش عليكم، ما نستعملهمش بزاف. انا نفضل نقيها بالخل الابيض والخل الابيض والبيكربونات فيما يخص هنا ما بغاتش تنحل، ما قدرتش نحلها معليش. الخل الابيض تقدروا ديروه هنا ديريكتومون، ولا تقدروا تنحوا هذا لو تيغوار وديروه في هذاك لو ترو اللي يجي ديريير. هنا بالنسبه لو بروغراماتور تاعها كيما راكم تشوفوا، هنا عندنا الزر تاع اللي يشعل ويطفي. هنا نحط التريبي تاعي فوالا هكا باش نقدر نفهمكم بزوج يدين. كيما قلت لكم هنا عندنا الزر، وهنا عندنا لو بروغرام تاعنا. انا كي تكون عندي هنا كاين بزاف لي بروغرام مي ما نستحقهمش كاملين. انا شخصيا عندي بروغرام واحد، عندي 2 ولا 3 تاع لي بروغرام اللي نخدم بهم بكل صراحه، هذو كاع كومبلي ما نستعملهمش. هنا فيما يخص لي فيتمون تاع الكوتون، انا هذا هو اللي نغسل به بزاف. كي تكون الماشينه تاعي معمره نستعمل بزاف هذا البروغرام، يعني وهي كيما تعرفوا لي ماشين تاع دروك يجي فيهم كي الميزان. يعني لو كان باغ اكزومبل هنا لو بروغرام يعطيني 2 سوايع كيما راكم تشوفوا هنايا تاع صار 1200 تور، 1200 دوره. هنا عدد الدورات حنا نتحكموا فيهم كيما راكم تشوفوا. هنا لتحت اسواج، كاين بالك اللي عندها ان اوتر طابلو، مي يعني البرانسيپ يقعد توجور لو ميم. هنا لي سواج كيما حنا هنا في فرنسا لا بلوبار الشمس قليله، الشمس وانا نقول قليله، يعني اكثريا نعصروا بال 1200 ولا كاين اللي حتى 1400 تخرجهم لكم كرسين بزاف. انا الماشين تاعي الماكسيموم سي 1200، يعني نعصر به بزاف في الشتاء باسكو نستعمل لو ساشماج الكتريك
يعني ماذا بيا يكونوا فيهم اقل نسبه من الماء باش ما يدوليش بزاف الوقت في التنشاف وما ياكلوليش بزاف الالكتريسيتي. هنايا 1200 طور، مي كيما ننصح الاخوات اللي في الجزائر، يعني ما شاء الله عندنا الجو مليح، قليل وين تكون الشتاء ولا البرد بزاف، يعني كاين البرد بصح ماشي كيما هنايا في فرنسا. يعني اوليو 1200 طور تقدري ديري عندك هنا 400 دوره، كيما في الصيف تقدري تشلي به عادي وينشفوا لك الحوايج. وعندنا 800 هنا في الصيف نستعمل بزاف 800 دوره. هنا انت تتحكمي في الدورات تاع التعصير تاعك، في هذه في لي سوغاج. هنا بالنسبه هنا لو غانساج، هذه تاع شحال من مره الحوايج تاعك رايحين يتشلوا. هنا انا البروغرام تاعي عطاني نشللهم 3 مرات، ولا كانوا الحوايج ماشي معمرين بزاف نقدر ندير يعني مره، مرتين، 3، 4، 5، انت وشحال وهنا هذه بالنسبه لدرجه الحراره. هنا سي لا تمبيراتور. هنا تتحكمي في الماء. انا نغسل الحوايج جينير الا كانوا مسخين بزاف، راكم تعرفوا اللي عنده ذراري صغار يطاشوا رواحهم بزاف، يطاشوا حوايجهم. الا كانوا مسخين نستعمل 60 درجه، ما نستعملش اكثر منها باسكو يقدروا الحوايج يخسرونا كما تعرفوا. يعني درجه الحراره العاليه بزاف كاين نوعيه من القماش اللي ما تستعملهاش تقدر تخسرها. يعني انا نغسل كي يكونوا مسخين بزاف 60 دوغري 60 درجه، وإلا كانوا ماشي مسخين بزاف عندي 40 درجه، وإلا كانوا كيما حوايج الصيف دي فوا يكونوا غير مرمدين ولا حاشاكم غير ريحه العرق ولا 30 دوغري يعني تكفي. هنا لي بروغرام الاخرين، هنا لو بريلفاج هذه ولا بغيتو توصلوهم 2 فوا الا كانوا مسخين بزاف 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 بزاف. انا دي فوا كي ندير الحوايج تاع الخدمه تاع راجلي يكونوا مسخين بزاف، يعني ندير لهم بريلفاج نغسلوا على 2 خطرات. هنا باش تريقلو وقتاش تقلع الماشينه تاعكم، هذه دي باغ ديفير. هنايا تقدروا كيما المراه العامله تقدر تبروغراميها، ولا نقولوا مام ربة البيت تعمريها وتشعليها، ديريها اللي بغي يدير لي ماشين في الليل ولا تريقليها هنايا. وشوفوا هنايا تقلع لكم على شحال من ساعه، على 3، على 4، على 5، على 6، انت واش تبغي انت وقتاش هنا فيما يخص السينتيتيك، الجين، سبور، الديليكا. هنايا الحوايج اللي رهاف كيما الحرير ولا نقدروا نغسلوهم، يعني نقدروا نغسلوهم في هذا البروغرام. نشوفوا واش يعطيني لو ديليكا. بون طفي هنايا البريلفاج. هنا عطاني 40 درجه، 40 درجه 3 خطرات تاع التعصار ولا 800 دوره. هنا نقدروا الا كانت حاجه يعني عزيزه ما نبغوش نخسروها بالتعصار تنقصي عادي. هنا بالنسبه للصوف، هذه بالنسبه لغسيل اليد كيف كي تكون حاجه فراجيل ونخافوا عليها نقدروا نغسلوها هنا. كيما مثلا انا لي غيدو كي نحي لي ستور من التواقي نديرهم لافاج على ما، ينغسلوا غير بالعقل باش ما يتكرفصوليش، باش من بعد كي نجي نعلقهم يعني نعلقهم بعض المرات كي يكون عندي سورتو في فصل الشتاء لي شوفاج انا عندي كاع تواقي تحتهم كاين لي رادياتور، يعني ما نكذبش عليكم نخرجهم من لا ماشين لافي نعلقهم ديريكتومون، نخليهم ينشفوا غير بهذيك السخانه ويتسرحوا ما نظل نحدد فيهم لا والو. هنا كوتون بيبي، هنا الحوايج تاع الاطفال الصغار، مي هذا البروغرام يغسل بالماء سخون بزاف. انا شخصيا عمري ما غسلت به، انا قلت لكم نستعمل دائما هذا، دائما الكوتون. ولا هنا كي يكون الكوتي هذا هذا لو بروغرام كوتيديان، هذا كي ما تكونش عندي الماشينه بزاف معمره ولا ما كانوش فيها الحوايج مسخين نستعمل ثاني هذا البروغرام يغسل مليح كوتيديان. كاين هذا تكستيل سومبر، هنا تاع الحوايج اللي يكونوا فونسي، الحوايج كحلين. انا هنا كي ندير لي جين وكاع نديرهم ينغسلوا بهذا البروغرام ثاني. عندنا هنا اكسبريس، كيما انا اليوم راني دايره فيها لي طابي تاع لا سال دو با وتاع لي تواليت حاشاكم، راني دايره لي طابي يعني نغسلهم غير باكسبريس كيما تعرفوا ماهمش مسخين غير مرمدين سيتو، نغسلهم باكسبريس. مي هنا الدورات ما نخليهاش في 1200، ندير غير 800 بزاف باسكو كيما تعرفوا لا بلوبار لي طابي يجي فيهم هذاك لو بلاستيك لتحت اونتي ديرابون باش ما يزلقوش. الا درنا له تعصر بزاف وطلقنا لهم سخانه بزاف راح يتفتت لنا كاع هذاك البلاستيك ويخسر الطابي، ما يقعدش شاد روحو كيما النهار الاول اللي نشروه. هنا الفيدونج، الا كانت الماشينه تاعنا معمره بالماء وبغينا نفرغوها هنا نستعملوا الفيدونج، هذه هي باش نفرغوها من الماء. هنا اسوغاج كيما راه باين يعني اسوغاج
يعني العصير، وهنا غنساج اسوغاج. بعض المرات صرانا نغسلوا الحاجه بيدينا كي تكون طاشيه نحكوها بيدينا وبعد نرموها في لاماشين تشللها وتعصرها. هذه هي. هنايا هذا البوطون راه باين هنا ديبار ولا بوز. هنا عندنا كيما تعرفوا لا ماشين تاعنا. اسمحوا لي تشوفوا نعاود نريق لكم لو بي باش نعاود نوري لكم الجهه السفليه ونكملوا الفيديو تاعنا مع بعض. وهنا كيما راكم تشوفوا معايا الجهه السفليه هنا هاي راكم تشوفوا لا ماشين تاعي. هنا انا بعد كل غسيل يعني حاولوا تحلوا لا ماشين تاعكم عفوا تمسحوها مليح من الداخل وين لي جوان باسكو تعرفوا يتراكموا فيها بزاف الاوساخ كيما راكم تشوفوا. سورتو هنا في هذا هنا باش ما تريح لكمش لا ماشين تاعكم باسكو دي فوا كاين لا ماشين ديرنا فيها الريحه وما نفهموش مناه علاه راهي. راكم تشوفوا هنا باسكو مازال ما غسلتش هذا الغبار اللي كان في لي طابي، يعني عادي كي تكمل نعاود نمسحها. انا ما عنديش بزاف كي نظفتها بالخل والبيكربونات. درت الخل هنايا في لو تيغوار هذا كيما راكم تشوفوا، والبيكربونات فرغتهم هنا ديريكتومون في الطنبور ودرتها تغسل على درجه حراره 90 درجه وخليتها دارت فارغه، يعني تنحي لكم كاع الروائح من الماشينه، تنقيها لكم. سا نيتواياج يعني بروفون، التنظيف اللي للداخل. حنا بالك ما يبانلكش بزاف على برا، مي من الداخل يعني ينقي لك التياوات باش تروح لك هذيك الرائحه الكريهه اللي دير في الحوايج. ودائما البنات دائما اكد عليكم نقوا لي بارتي هذو اللي داركين كيما راكم تشوفوا هنا. يعني لو كان تقلبوا تبان لك لا ماشين من برا نقيه، مي لو كان تقلبوا من تحت راح تصيبوا كارثه تاع الاوساخ. انا راني منقيتها يعني ما نروح نوري لكم درك ما ننفعكمش. المره الجايه ان شاء الله كي نعاود ندير التنظيف تاعها نعاود نوريها لكم. وهنا عندنا هاد لا بارتي البنات هذه هنايا، هذه حاولوا على الاقل مره في الاسبوع حلوا هذه الجهه اللي هنايا. اسمعوا تشوفوا نحاول نهبط الكاميرا تاعي باش تشوفوا مليح. فوالا عندنا هذه هنا كي تروحي تحلي ديري دائما حاجه الا كانت عاليه شويه عندك لا ماشين تنجمي ديري طبسي ولا سنيوه ولا يصير لك تحلي هاد لا بارتي هنايا كيما راكم تشوفوا. هذه هنايا تنحل، هذه ديفيسوها وتنحل. من بعض المرات الا رديتوا البال كي نغسلوا لا ماشين بعض المرات تبلوكي في التشلال، ما تبغيش ترمي الماء تحبس النا ولا ما يكون معمر فيها لداخل. يعني ننصحكم حلوا هاد لي بارتي هنايا، حلي هذه راح يسيل لك الماء وراح تخرج لك الحاجه اللي راهي مبلوكيت لك، اللي راهي مبلوكيه ليفاكياسيون تاعك تاع الماء. باسكو هنا بزاف نصيبوا اوساخ، بعض المرات تصيبوا فرده تاع تقاشر ما تحسش، بعض المرات تصيبوا دي بياس، تصيبوا حجر، تصيبوا كلش. يعني مالغري نقوا هذوك الجيابيتو مي يعني تصيبي. وعندنا هذا هنا ثاني لا ماشين تاعنا كي تتبوشا نتجبدوا هذا هنا، هذا ينجبد سانتيو تجبديه وتحليه تيفاكوي كاع الماء اللي يكون عندك. هذه هي بالنسبه للفيديو تاع اليوم. ان شاء الله يا ربي نكون فتكم فيه، ان شاء الله يكون فيه تكونوا فهمتوني. واللي عندها اي تساؤلات البنات انا مانيش بروفيسيونيل في هذا الصباح باش نكونوا متفاهمين. يعني بالك كاين اللي يقول لك راهي تجي تشيخ علينا ولا، انا راني نعطي لكم الخبره تاعي كربة بيت باسكو انا استعملت هذا البرودوي. ولو كان ما تكونش زعما عندي الجهاز نكون مستعملات ونفهم فيه سوا ما نقدرش نجي ننصح ونعطي رايي للبنات. هذه هي. انا قلت لكم لا ماشين راهي عندي في 10 سنين 10 سنين لا يا ربي لا سمحوا لي غلطت، ماشي 10 سنين يا ربي استغفر الله. راهي عندي في 7 سنين. 7 سنين شريتها هي وغسالة الاواني واللي تنشف ثاني. يعني اللي تبغي ثاني على اللي الغساله اللي تنشف نقدر يعني ننصحها. على بالي في الجزائر ما تسحقوهاش بزاف، ماهيش آلة اللي تستعمل بزاف كيما هنايا في فرنسا. هذه هي فيما يخص الفيديو تاع اليوم. هنا لا ماشين كيما تعرفوا راكم تعرفوها باللي كي تشعلوها اون فوا تغلقي الباب تشعليها اون فوا تسمعي واحد الحس يدير طرك، ما تضحكوليش على التركه. كي تسمعي صافي خلاص الباب تاعك راهي مبلوكيه، يعني الي فيغويي ما تقدريش تعاودي تحليها. ما كاين لا تسيو تفرصوها تحلوها بالسيف باسكو تقدروا تكسروا الباب تاعكم والماشينه ما تنحلش. هذه هي بالنسبه لليوم. فيما يخص السائل تاع الاواني تاع الحوايج انا نستعمل يا اما بيرسيل
يعجبني بزاف، يا اما بيرسيل يا اما سكيب، وفي بعض المرات نشري لو شا. اغيال انا شخصيا كاين بزاف اللي يعجبهم، انا شخصيا ما نغسلش به، ما يعني ماشي واحد لا بروبروتي اللي تخلع وعنده مشكل اغيال، سورتو في الحوايج اللي كحلين. مانيش عارفين انتم عندكم نفس المشكل، الا رديتوا له البال يشهب بزاف الحوايج. على هذه ما نبغيش نغسل به، قلت لكم انا سوا سكيب سوا بيرسيل ولا لو شا. في بعض المرات انا هذو زوج، واللي نفضلوا اكثر هو سكيب، يعجبني يغسل مليح ويصفي، وما السعر تاعو مناسب، يعني تصيبوه بزاف اون بروموسيون. هذه هي البنات، ان شاء الله الفيديو تاع اليوم ينال اعجابكم، نقول لكم مشاهده ممتعه، والى فيديو قادم ان شاء الله. واللي هذه هي المره تشوف الفيديو، نتمنى ان شاء الله تشتركي في القناه، تضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد، وتعطوني رايكم في التعليقات، ونقول لكم يومكم سعيد. السلام عليكم.